السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. ما شاء الله ما شاء الله. لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. ما شاء الله ما شاء الله. إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. فيعذبه إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. ما شاء الله ما شاء الله. صدق